مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وسلامة يا رب. عجبتكم المقدمة مال الفيديو ولا لا؟ يعني اكو ناس تسألني هواي ايش كم خطة عندك، شنو اساميهم، فاني قلت خلي اسوي لكم مقدمة للفيديو على ما تعرفون ايش كم قطة، ولو اغلب متابعين اللي عندي يعرفون القطط مالتي واساميها، بس يعني هذا تقريبا للناس الجديدة اللي اول مرة تشوفني. فاذا اول مرة تشوفون قناتي لا تنسون اشتركوا بالقناة ودوسوا لي لايك الفيديو. واليوم الفيديو راح اسوي لكم شيء مختلف. راح اسوي لكم اسئله واجوبه، يعني الاسئله اللي مثلا واحد مرات يفكر بها عن القطط وما يعرف جوابها او يدور بالنت وما يلقى جوابها، فراح اجاوبكم عليها. وعفكم من كتي لانه صدق عضضت ايدي، يعني صار ساعة تلعب وتعضض ايدي، وهسه قاعدة تنظف بيا، يعني بدها تغطي المصيبة سوت. زين، بما انه احنا اليوم عندنا كيتي قطة صغيرة هسه قدامكم، فراح نجاوب على كم سؤال خاص بيها إلها، وبعدين ننتقل للقطط الكبيرة. زين، السؤال ليش القطط الصغيرة دائما نتعض وشلون نمنعها من العض؟ شوفوا، اول شي القطط الصغيرة تعض السبب الرئيسي ان هي بعدها طفلة، يعني بعدها صغيرة تلعب وتعض وتخربش وتسوي كل شي. والسبب الثاني والأهم طبعا إنه هي دا تطلع أسنان، فدائما تحب تاخذ شي بحلقها على مود تخفف الألم مال الأسنان. القطط حساسيتها للألم كلش قليلة، يعني إلا في حالة الألم كان عندها قوي يلا يبين عليها، بس الآلام الخفيفة ما تبين عليها. هي دائما يعني من النوع اللي تتحمل الألم. فشو تسوي؟ دائما تحاول مثلا اذا عندها الم باسنانها تحاول تاخذ اي شيء تحاول تعض بيه على مود يعني شلون احنا نقول تقزقز بالعراقي. زين، شلون نمنعها من العض؟ هو شوفوا، هو شيء صعب لانه هي بعدها طفلة ما نقدر نسيطر عليها، وحتى لو حاولنا انه نصرخ عليها او يعني نمنعها فهي ما تسمع كلام. بس احنا ممكن شنو، ممكن نعطيها اشياء، يعني اشياء كراس مثلا، صوف مثلا، كرات صوف تلعب بيها على مود شنو، لا تعض بينا. ومن تجي تعض بينا مثلا نحاول دائما هيجي نضربها ضربة خفيفة على خدها، او المنطقة اللي شوية فوق خشمها، ودائما نقولها لا لا، يعني نحاول نفهمها انه هذا الشي غلط. بهاي الطريقة يعني مرور الوقت تبدي تتعلم وتبدي ما تعض. بس هي شوفوا يعني تقريبا من يوصل عمرها 6 شهور راح تلقوها هدت وكملت أسنانها كلها وبطلت عض. السؤال اللي ورا دائما يجيني هواية هو أحسن أنواع الرمل. أحسن أنواع الرمل هو الرمل المتكتل، يعني بصراحة هو موفر ويبقى فترة طويلة ويمنع الريحة ويمنع البكتيريا. فاحنا دائما مثلا نختار اللي حبيباتها صغيرة، ابتعدوا عن الرمل حبيباتها كبيرة. ودائما نختبره، نسوي تجربة، يعني نعتبر مثلا هسه المي عندنا هذا مثل الفضلات، اذا حطيناه وتكتل صار كتلة واحدة معناها هذا الرمل تمام. اما اذا صار طين تحول الى طين فهذا الرمل سيء. شوفوا هسه هنا اني من راح افصله راح يصير يعني كرة وحدها والباقي ناشف. هذا راح يبقى عندنا فترة طويلة وموفر. اما بالنسبة اذا كان معطر او غير معطر اول ما تحطون الرمل وراها يعني نص ساعة يروح الريحة، فلا تهتمون بهذا الجزء. وانا دائما احب الالوان الوردي والبنفسجي بالرمل، يعني بصراحة تصير ما اعرف احسها حلوة يعني. هسه سؤال اللخ، شنو احسن انواع الدراي؟ احسن انواع الدراي هو اللي لونه واحد، ابتعدوا عن الملون، ودائما اختاروا نكهة الدجاج، ابتعدوا عن السمك يوقع الشعر او يسبب حساسية. السؤال الاخ، هل حبوب اوميجا 3 البشرية مناسبة للقطط؟ ايه اكيد، هاي الحبوب اللي هيك تصير عبالك على شكل جيلي، هاي احنا ممكن تستخدموها حتى ترفعون المناعة مع القطط ضد الأمراض الجلدية، يعني مثلا ضد الفطريات، خصوصا الفطريات. وجرعتها شنو تستخدمون؟ وحدة
كل 3 أيام لمدة شهر بس، يعني لا تكثرون أكثر. ودائما نحطها فوق الأكل، ما راح تأثر على أكل ولا راح تغير ريحته، بالعكس هي ريحتها تشبه ريحة السمك يعني، فالقطط تحب هاي الريحة. شوف هسه أنا حطيت وحدة ونخلطها ويا الأكل. وأكثر شي راح تنفع الناس اللي قطتها عندها فطريات ودا يعالجوها، هاي تخلي نسبة الشفاء أسرع. وهنا أنا عندي فلافي راح يتخبل يريد ياكل، بس الأكل حار. الأكل حار بس هو شنو يشم الريحة. زين، هذا الشي لازم تعرفوه. أهم عرض بالأسبوع الأخير لولادة القطط هو شي سري. لا بس أعتقد أنا أول مرة يعني أحكي عنه. إذا خربطتوا بالعاد، خربطتوا بالحسب، تيهت عليكم الأيام، فتعرفون إنه القطة مالتكم دخلت بالأسبوع الأخير من الحليب مالتها بأماكن الرضاعة. تشوفون هسه راح أشوفكم شلون راح نعرف. راح نفتح نلزم مكان الرضاعة على كيف راح نلقى المكان صار أباك متحجر، يعني صار هيجي أكو شي مثل الكرة صغيرة من الداخل من تلزموها. هاي الكرة شنو؟ هو الحليب. هسه يعني هي راح تستعد للولادة، باقي لها أقل من أسبوع. فأنتوا بهاي الطريقة خلاص تضمنون إنه القطة مالتكم راح تولد، وتحضروا لها مكان. ومبروك مقدمة للناس اللي قطتها راح تولد. وكتبوا لي بالتعليقات إذا تريدون أصور لكم الولادة مال تشوتشو. طبعا هي أول ولادة فراح نخبص بيها. بس هم كتبوا لي بالتعليقات إذا أصورها لو لا. زين، زواج الأخوة في القطط هذا الموضوع أنا شفته هواية، أكو أفلام رعب عليه. وأعتقد أكو كانت قطة جابت سحلية، ما أعرف شنو سحلية يمكن. شوف هذا الموضوع انطوى أكثر من حجمه. هو بس ما محبذ، يعني ما محبب إنه نزوج الأخ والأخت على مود لا تصير عندهم وراثة بالأمراض، يعني لا يورثون المرض، أمراضهم يورثوها للكتن مالتهم، فالكتن مالتهم راح تطلع ضعيفة. يعني هي مسألة جينات بس مو أكثر. فالأحسن إنه إذا تجيبون قطة يعني 2 ذكر وأنثى تجيبوهم غربة عن بعض على مود لا أكو أمراض مشتركة بيناتهم. وراح أعطيلكم رأي ثاني على الشاشة على مود بس تتأكدون إنه كلامي صح. وبس هذا كل الفيديو مال اليوم، أتمنى استفاديتوا. أنا أحبكم كلش هواية، وميشو هم يحبكم كلش هواية. يلا باي باي.